الحلقة الثالثة من ضبط البيانات في الجداول المنشأة في الإكسل الجزء الثاني. سوف نقوم باستخدام نفس الملف السابق. في المرة السابقة أو في الحلقة السابقة قمنا بشرح كيفية معرفة العناصر المتكررة واكتشاف أماكنها عن طريق استخدام التنسيق الشرطي conditional format واستخدام دالة countIF واستخدام دالة if، وتحدثنا عن الفارق بينهم. يمكن الرجوع إلى الفيديو السابق لمعرفة التفاصيل. اليوم سوف أتحدث عن كيفية إزالة العناصر بعد أن عرفنا أماكنها أو حتى بدون أن نعرف أماكنها، كيف يقوم بإزالتها وكيف نمنع حدوث التكرار. وسأستخدم أكثر من طريقة. أول طريقة، نحن قد تحدثنا قبل ذلك عن الكونديشنال فورمات أو التنسيق الشرطي. فهذا عمود تم عمل تنسيق شرطي عليه. التنسيق الشرطي أعطانا العناصر المتكررة وأعطينا لها اللون الأحمر. يمكننا أن نزيل هذه العناصر بأكثر من طريقة. الطريقة الأولى أن أحدد عليها عن طريق الضغط على كنترول في لوحة المفاتيح مع الاستمرار، ثم كليك على كل عنصر من العناصر، ثم ديليت في لوحة المفاتيح، وهذا سيأخذ مني وقت ومجهود خاصة إذا كانت العناصر كثيرة جدا. ولكن هناك طريقة أخرى، أن أقف على رأس العمود ثم أختار داتا ثم أختار فلتر. سوف أقوم بعمل فلتر أو فلترة على هذه العناصر، ثم أختار من الفلتر أن يقوم بعمل فلتر باي كلر، فلتر على اللون، ثم أختار اللون الخاص بالعناصر المتكررة. سوف يقوم بتحديد العناصر المتكررة. سوف أظلل عليها ثم ديليت من لوحة المفاتيح ثم إلغاء الفلترة مرة أخرى. يمكن بعد ذلك أن نقوم بعمل فهرسة عن طريق هوم ثم سورت اند فلتر، ويمكن أن أفهرس بأي طريقة من الطرق فتتجمع البيانات كلها من بداية العمود وحتى نهايته. في هذه الحالة استطعنا أن نزيل العناصر المتكررة بهذه الطريقة ببساطة جدا. الطريقة الثانية سوف أستخدم Advanced Filter. Advanced Filter سوف أقف أيضا على هذا العمود، ثم من داتا أختار داتا فلتر ثم أختار Advanced Filter. عندما أختار Advanced Filter هنا سيقوم بعمل الآتي. سوف أختار Unique Records Only، أي العناصر أريد أن أختار أو أعمل فلترة للعناصر الغير متكررة. وفي هذه الحالة إذا عملت أوكي سنجد أنه فلتر قام بعرض فقط العناصر الغير متكررة. سوف نجد هنا اللون أزرق والأرقام غير متسلسلة جماعة، لأنه هو قام بعمل فلترة أخفى أو عمل هايد للعناصر المتكررة. وفي هذه الحالة أنا يمكنني أن أخذ هذا الجزء وكنترول سي ثم أقف في أي مكان وكنترول في، ثم بعد ذلك ألغي الفلترة وأمسح هذه العناصر، ثم أخذ هذه العناصر وكوبي وبيست. هذه طريقة. الطريقة الأخرى أني سوف أقوم بعمل Advanced Filter وسأختار Unique Record، ولكن سوف لن أختار Filter the List in Place في نفس المكان، ولكن سأختار Copy to another location. أنا هعمل الفلترة في مكان آخر. سيفتح عندي هذا المجال Copy to. سوف أختار المكان الذي أريد أن أضع فيه الليستة الجديدة، ثم أوكي. سيقوم بعمل فلترة وأخذ الليستة وضعها هنا بدون تكرار. في هذه الحالة أيضا أستطيع أن أظلل على المجموعة بكنترول مع شيفت مع سهم إلى أسفل، ديليت، ثم كوبي لهذه العناصر ولصق مرة أخرى. نفس الفكرة ولكن يعني بطريقتين. استطعت أن أستخدم الأدفانس فلتر أيضا في إزالة العناصر المتكررة وفقط العناصر الغير متكررة هي التي تظهر أمامي. الطريقة الثالثة استخدام Remove Duplication، وهي أيضا بتظليل على العمود أو على الجدول، ثم من داتا
اختار remove duplication. remove duplication هنا التحديد هذا مهم. هل أنت قمت بتحديد هل البيانات التي تم تحديدها لها رأس العمود أم لا؟ هنا لها رأس العمود، نعم، وبالتالي سيقوم بعمل اختبار لكل هذه البيانات دون استخدام رأس العمود. اوكي، إذا تم إلغائها سيأخذ رأس العمود من ضمن البيانات التي سيقوم بعمل تشيكينج عليه. ثم اوكي، سيقوم بإعطاء رسالة بأنه هناك 7 عناصر متكررة تم إزالتها وتبقى 30 عنصر بدون تكرار. سنجد أنه أيضا أزال العناصر الغير متكررة دون أن نعرف أين هي أو بتحديدها باللون، زي مثل حالة الأدفانسد فلتر. يعني الحالة الوحيدة التي تستطيع أن تراها أمام عينك أن تكون عملت تنسيق شرطي. يبقى أيضا بالريموف دوبليكيشن استطعنا أن نزيل أو نمسح العناصر المتكررة. نأتي الآن لكيفية منع وجود عناصر متكررة. سوف أقوم على سبيل المثال بكتابة هذا الرقم مرة أخرى في نهاية العمود. سأقف هنا وأكتب الرقم. هذا الرقم متكرر. بمجرد الخروج من الخلية سوف تظهر رسالة خطأ ونو دوبليكيشن، ولن يسمح لي أبدا بإدخال أي بيان متكرر في هذا العمود. كيف قمنا بهذا الأمر؟ تم التظليل على العمود وعمل داتا فاليديشن. أيضا من داتا اختار داتا فاليديشن، ثم اخترت كاستم، ثم وضعت الدالة كاونت اف التي استخدمناها المرة السابقة في الفورميولا. سوف أقوم بعملها خطوة بخطوة. لو نذكر في المرة السابقة استخدمنا دالة كاونت اف، وكنا نختبر كاونت اف أي قم بالعد إذا حدث أن العمود B هذه الخلية عدد تكرار هذه الخلية فيعطيني 1. هنا سوف أقوم باستخدام نفس المعادلة، ولكن سأضعها كشرط أنها تساوي 1، وبالتالي لن يسمح أبدا بتكرار أي عنصر وجوده إلا مرة واحدة فقط، يعني لا يسمح بتكرار. سوف أقوم بعمل هذا على هذا النموذج. على سبيل المثال عندنا هذا العمود، سوف أظلل على العمود كله وأذهب إلى داتا فاليديشن، ثم أختار من هنا كاستم مخصوص، ثم أقوم في الفورميولا وأكتب يساوي count f وأفتح قوس العمود كله. سوف أختار العمود كله فاصلة، سوف أختار أول خلية في العمود في 1، ثم أغلق العمود يساوي 1. هذا هو الشرط عندي، أن أي خلية في العمود، وهبدأ من خلية 1 تساوي 1 إذا وضع فيها شيء لا يتم تكراره إلا مرة واحدة، ثم أضغط أوكي. لو قمت الآن مثلا بأخذ هذا الرقم وجئت في نهاية العمود أو في نهاية الخلايا وكتبت هذا الرقم، عملت لصق، وبمجرد الخروج من الخلية أجده أعطاني رسالة خطأ للتكرار. طبعا لتحسين العمل سوف أقوم مرة أخرى بداتا فاليديشن. نفس القاعدة موجودة، ولكن أنا أستطيع أن أتحكم في الرسائل التي تظهر. فرسالة الخطأ التي تظهر أستطيع أن أضع لها عنوان، وليكن مثلا attention، وأضع رسالة الخطأ no duplication. إذا هذه الرسالة التي سوف تظهر عندي عندما يقوم أي شخص بوضع أو بإدخال خلية أو بإدخال قيمة في الخلية تم تكرارها. وأستطيع في الانبوت مسج أن أضع رسالة تنبيهية بمجرد الحركة أن يعطيني هذه الرسالة، يعني احذر لا تضع قيمة متكررة. ممكن أن أقوم بذلك أيضا. وفي هذه الحالة لو كررنا نفس العمل مرة أخرى
سنجد رسالة عنوانها attention و no duplication، رسالة التحذير. وبالتالي بهذه الطريقة منعت تماما أي شخص أن يضع قيمة متكررة في العمود. يبقى في هذه الحلقة قمنا بالحديث عن كيفية مسح العناصر المتكررة باستخدام conditional format، التنسيق الشرطي، باستخدام advanced filter من filter و advanced filter، وباستخدام remove duplication من data و remove duplication. ثم تحدثنا في النهاية عن كيفية منع حدوث إمكانية التكرار عن طريق الخطأ أو عن طريق القصد بعمل data validation. عن طريق الداتا validation ووضع الشرط استخدمنا نفس معادلة الكون if التي استخدمناها سابقا. شكرا جزيلا لك.